فيها بحال العنبر، فيها بحال الموسك، شي حاجة اللي زوينه، فخمة بالنسبة les soirées الى اخره. الا استعملناها en combo مع شي حاجة اللي musquée 100%. Franchement، هادي انا غادي نقول لكم كنت كنستعملها مع ال déodorant اللي كنا هضرنا عليه ديال tout le corps. كنت كنديرها، يعني هذا كنستعملو للحمي الى اخره، كنزيد نرش هذه. ما يمكنش الريحة كيفاش كتفيكسا وكيفاش كتجي مع بعضياتها. هذا c'est un combo خيال. الا لقيتو، بالنسبة للبنات اللي مجربين هذه Flower Bomb، كتبوا لي les commentaires ديالكم. بالنسبة للناس اللي مجربين هاد le déodorant، كتبوا لي الراي ديالكم. وبالنسبة للناس اللي عندهم الامكانية انهم يجربوهم بجوج، كنتسنى الراي ديالكم كذلك في les commentaires. ونمشيو لواحد la partie اللي زوينة واكيد اكيد كتساينوها كاملين، هي la partie make-up. شنو؟